قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما علمه ونشره، وولدا صالحا تركه، ومصحفا ورثه، أو مسجدا بناه، أو بيتا لابن السبيل بناه، أو نهرا أجراه، أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته يلحقه من بعد موته. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما علمه ونشره، وولدا صالحا تركه، ومصحفا ورثه، أو مسجدا بناه، أو بيتا لابن السبيل بناه، أو نهرا أجراه، أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته يلحقه من بعد موته. وعن سلمان الفارسي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رباط يوم وليلة خير من صيام شهر وقيامه، وإن مات جرى عليه عمله الذي كان يعمله وأجري عليه رزقه وأمن الفتان. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 7 يجري للعبد أجرهن وهو في قبره بعد موته: من علم علما، أو أجرى نهرا، أو حفر بئرا، أو غرس نخلا، أو بنى مسجدا، أو ورث مصحفا، أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته. أيها الأحبة الكرام، هذه الأحاديث الثلاثة جمعت لنا 10 أعمال. جمعت لنا تعليم العلم ونشر العلم، جمعت وراثة المصحف، جمعت بناء بيت لابن السبيل، جمعت صدقة أخرجها حال حياته، حفر البئر، الولد الصالح الذي يتركه من بعد موته، مسجد بناه، نهرا أجراه، رباط يوم في سبيل الله وختم له بهذا الرباط غرس النخل. هذه الأحاديث الجليلة العظيمة التي تدل دلالة كبيرة على عظمة هذا الدين. عظمة هذا الإسلام تتضح في صورة الهدف الذي يريده الإسلام. تخيل أن هذا الخطاب لرجل ميت. هذا الخطاب لمين يا جماعة؟ لرجل ميت. يعني ميت يعني هيعمل الحاجات دي كلها علشان ينتفع بها من يأتي من بعده، يعني هو ميت. ففي ذلك عبرة وعظة عظيمة جدا، لأن المرء المسلم إذا سعى إلى ما بعد موته لابد أن يكون صالحا وهو فين؟ وفي حياته. فعشان تبقى أنت صالح بعد ما تموت لازم تبقى صالح فين؟ في الحياة. فهذه دعوة للصلاح من الجهتين، في الجهتين مش في جهة واحدة. لذا من يفتري على الإسلام أنه دين شر أو دين إرهاب أو غير ذلك إنما هو افتراء، محض افتراء. والله عز وجل سبحانه وتعالى ناصر دينه سبحانه وتعالى، ومظهر أمره وأمر نبيه صلى الله عليه وسلم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره، يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره سبحانه وتعالى. وكثير من الذين دخلوا في دين الله عز وجل دخلوا بالدعاية السلبية، يقولوا ده دين الإرهاب، وبعدين يختلط بالمسلمين لا إرهابيين ولا شيء، يدخل مساجدهم ناس عادية جدا يعني ومسالمين، ما في مشاكل يعني، فيدخل في دين الله سبحانه وتعالى. هذا الدين إنما يتحرك بهذه الصفة. هذه الأشياء التي دعا إليها الإسلام تدل على عظمة هذا الدين وإرادته الخير لأهل الأرض جميعا. فإنه أمر بتعليم العلم، وتعلمون أن تعليم العلم إنما يساعد الناس على أن يعبدوا ربهم سبحانه وتعالى في المقام الأول. وأريدك أن تعلم هذا علما يقينيا، أنه ما بسط الله عز وجل هذه الأرض ولا غرس أشجارها ولا بنى جبالها سبحانه وتعالى ولا
أنزل الأمطار ولا أجرى الأنهار ولا فعل إلا من أجل عبادة الله سبحانه وتعالى. فقال سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال الله عز وجل في حديثه القدسي الشريف: إنا أنزلنا المال لإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. فأي حركة منك على غير هذا الهدف أنت في ضياع، ولا بد أن توحد كل أهدافك نحو هذا الهدف. هتاكل من أجل العبادة، هتشرب من أجل العبادة، هتتجوز من أجل العبادة، هتتحرك أي حركة في هذه الدار من أجل العبادة. ولذا عندما نقول وعلم علما، إنما يريد أن يخدم هذه البشرية حتى تقوم على أمر الله عز وجل سبحانه وتعالى. ولذلك الصحابة رضوان الله عليهم كانت عندهم هذه النظرة لما سألهم النبي صلى الله عليه وسلم يوما وخيرهم، أو بيسألهم سؤال تخييري: انتوا يا جماعة اليوم بتجوعوا وبتشبعوا تلبسوا تعروا، يعني أموركم مش مستقرة، فما بالكم إذا غدا أحدكم في حلة ورجع في حلة، اليوم خير أم في هذا الوقت يكون خير؟ بيسألهم بقى: ايه رأيكم في وضعكم ده؟ انتوا دلوقتي بتجوعوا تاكلوا تشربوا، يعني أموركم غير مستقرة وعندكم يعني الحال مش مستقر. طيب لو أنت حضرتك عشت تغدو في حلة، تروح مشوار في جلابية ولا في زي وترجع تاني البيت تروح مشوار تاني في زي، يعني عندك الأمور مفتوحة والدنيا منبسطة. فقال الصحابة ماذا؟ قالوا: بذلك يكون خيرا، يعني أنما احنا نكون عندنا رغب من العيش، نعبد الله عز وجل. هذه كانت إجابتهم. قالوا إيه؟ نعبد الله عز وجل. لما يكون أنت مرتاح نفسيا هتعبد ربنا. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: بل أنتم اليوم خير. النهارده اللي ياخذوا الفلوس عملوا برج خليفة وبرج مش خليفة، عملوا إيه في المسلمين؟ بهدلوهم. هذا هو الموضوع. فلازم يكون هدفك كده، هدفك ايه؟ عبادة الله سبحانه وتعالى. لذا عشان تبقى ناجح عند ربنا سبحانه وتعالى وناجح في هذه الحياة لابد أن تتحرك: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أن يكون الله عز وجل من خلف كل أمر عندك. لما تعمل أي حاجة تنوي ربك سبحانه وتعالى. فيقول: علما علمه وإيه؟ ونشره. هي الأرض تعمر بالعلم. قال: والعلم يحفظ الأفراد والأمم ويبقي الخير وينميه. أيضا من الصلاح قال لك: وولد صالح يدعو له. الولد الصالح عشان يبقى يدعو لهم بعد موته هيعمل إيه في هو حي؟ لازم يصلحه. طب وإذا صلح الولد هيكون مجتمع صالح كله. ما يكون أنا عندي ولد صالح هيعمل إيه؟ هيفسد المجتمع ولا هيصلح المجتمع؟ خلاص يبقى أنا بقى أصلح في المجتمع. هذه إرادة الإسلام، بيصلح في المجتمع. يبقى أنا صالح بعلم العلم، وكمان ولدي صالح لن يبث شرا في الناس. كذلك قال: ومسجدا بناه لتعلم أن إرادة الإسلام إنما هو الخير للناس. أهمية المسجد في حياة المسلمين عظيمة جدا. أهمية المسجد أهم من كل حاجة في حياة المسلمين هو المسجد. ولذا فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما وصل إلى المدينة بنى المسجد مباشرة، بنى مسجد قباء، ثم تحرك النبي صلى الله عليه وسلم فصلى الجمعة، بني مسجد الجمعة، ثم تحرك النبي صلى الله عليه وسلم إلى مدينته المنورة على بعد 3 كيلو فبني مسجده صلى الله عليه وسلم. وصار مسجد النبي صلى الله عليه وسلم هو المنارة التي بثت هذا الخير إلى الدنيا كلها. علشان كده مسألة المسجد في حياة المسلمين مهمة جدا. قال الله عز وجل: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. ونحن نهيب بالمساجد وأهل المساجد والقائمين على المساجد أن يؤدي المسجد دوره. المسجد ليس مكان للصلاة وفقط، المسجد ده مكان لحل مشاكل المسلمين، لإطعام الفقراء، لتعليم العلم، لتعليم القرآن. علشان كده حضرتك لو هتنقل من سكن لسكن ينبغي أن تفعل ماذا؟ أن تبحث عن بيت يكون قريبا من بيوت الله عز وجل لتسمع الأذان، ليكون أبناؤك مع أبناء المسلمين. ما هو ما يكون ابنك في المسجد يصاحب على مين يعني؟ ما يصاحب على أبناء المسلمين، وأبناء المسلمين حريصين على الأغلب على طاعة الله سبحانه وتعالى. يبقى يكون أصحاب أولادك أصحاب صلاح وليس أصحاب فساد. فهذا من تعمير الأرض. الرجل الميت ده بنقول له عمر الأرض، ابني مسجد. قال: وبيت لابن السبيل بناه. ابن السبيل ده راجل متحرك في هذه الحياة، مسافر من هنا لهنا، بيتاجر
والله عنده طلب بيقضي لحد مصلحة، متحرك في هذه الحياة. زمان لما كنا أمة قاهرة وكنا أمة عامرة كان عندنا بيوت ابن السبيل دي مجانا، تنزل كده في نزل يسموه نزل، تنزل في النزل ده تاكل وتشرب وتنام وبعدين تتحرك وكمان أمن. النهارده أصحاب التجارات العالمية ماذا يفعلون؟ يريدون أن يعبدوا الطرق ويريدون أن يكون هناك نزل للناس حتى تغدو الحياة سهلة ويسيرة، حتى تعمر الحركة التجارية. أنا لو هسافر 50 أو 100 كيلو ومش عارف إن أنا هلاقي بنزيمة في الطريق ولا هلاقي مكان أشتري منه أكل ولا مية، مش هسافر، هخاف أسافر. صح يا جماعة؟ الإسلام بيقول لك بقى ابني بيت لابن السبيل، صدقة جارية، ابنيه وبعدين تنفق عليه، واحد هيبني واحد هينفق على هذا البيت. طب ليه؟ علشان لما أنا أسافر ما أخافش، لأني لو خفت مش هسافر. لو عندي تجارة هتحرك بيها أخاف، ممكن ما الاقيش أكل ما الاقيش شرب. ولذا الإسلام يعمر في الأرض. دلوقتي الصينيين عملوا طريق طويل جدا جدا وحفروا في الجبال. لماذا؟ يريدون أن يتحركوا بتجاراتهم. الإسلام سبق كل الناس في مثل هذه الأمور، وإحنا كنا كذلك. كانت الأمة الإسلامية بهذه الصورة، واحد يسافر يلاقي نزل يصلي فيه، يأكل فيه، يستريح فيه، يشرب فيه ويعيش، يبقى هيتحرك. هذا الإسلام إنما يبغي ماذا؟ يبغي صلاحا في الأرض لرجل، ويخاطب رجلا ميتا ليس حيا. قال وبيت لابن السبيل بناه. قال ونهرا أجراه. النهر إنما هو يجري بالماء، والماء هو الحياة في هذه الدار. وهذا يعني شيء فيه دلالة عظيمة جدا على أن الإسلام إنما يريد أن تكون حياة الناس سهلة وميسورة، فدعاهم إلى عمل الخيرات. قال أحفر نهر لله سبحانه وتعالى. ولما أحفر نهر ماذا سيجري؟ سيجري أن النبات سينبت، وأن الطير سيأكل، وأن الإنسان سيشرب ويزرع. لما أعمل إيه؟ أجري نهر ونهرا أجراه. هذا فيه دلالة كبيرة جدا على عظمة هذا الدين وإرادة الخير للناس. أيضا يقول وصدقة أخرجها في حاف من ماله في صحته وحياته. ده فيه دلالة كبيرة جدا أيضا على عظمة هذا الدين وبعث الخير في النفس. لأن احنا لو لم نكن متكافئين ومحبين لبعضنا البعض وساعين على الدوام على جبر كسر الناس في السراء والضراء، هياكل بعضنا بعض. تخيل انت مثلا في حال السراء معاك فلوس وبتتحرك براحتك والدنيا زي الفل، وبعدين بتتصدق، حصل عسر، امتنعت عن الصدقة أو دعوة الناس للصدقة. طيب ما هو العسر اللي حصل عندك يا صاحب المال حدث عند الذين ليس عندهم مال أكبر منه بكثير. فيدعوك الإسلام إلى أن تجبر كسرا، إلى أن تقف جوار المنكوبين، إلى أن تكون عونا لهم. لذا كانت هي هذه حياة النبي صلى الله عليه وسلم. لما جاءته فاطمة رضي الله عنها وأرضاها تطلب منه خادما يخدمها، فكانت رضي الله عنها تطحن، كانوا بيطحنوا كده بالبتاع الراحة دي. تخيل انت بقى حجر كبير كده، واحدة ست تمسك تعمل كده عشان تجيب الشعير ولا تجيب القمح وتعمله، وبعد كده تاخد دي وتخبزه. قصة طويلة، هي تريد واحد يعمل كده. وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه كان يكري نفسه، يروح يأجر نفسه عند واحد عنده مية في بير، يطلع الدلو بتمرة، يشد له الدلو من البير بإيه؟ بتمرة. طب البير ده قد إيه؟ 5 متر، 10 متر، 20 متر. تخيل بقى المية فين بقى؟ هيشد له كل دلو بإيه؟ بتمرة واحد. شد لك أنت 10 دلاء وخد لك 10 تمرات، تعملوا معك 10 تمرات أصلا. يعني لو أنت هتشد لك 10 دلاء، 10 جرادل، تشدهم كده بهذه الجردة، ومش الجردة زي بتاع النهارده ولا الحبل زي بتاع النهارده، بقى الوضع مختلف. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم لما يجي بقى سبي ولا يجي أي حاجة للمسلمين أبقى أعطيك خادم. فلما جاءه الخادم، جاءه بقى السبي، جاءته تسأله الخادم، قال لا والله لا أعطيك، وأدع أهل الصفة يتكففون الناس. أهل الصفة الذين كانوا يجلسون في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، ليس لهم طعام ولا شراب ولا مأوى إلا مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، إنما هم في خدمة المسلمين تعليما تعلما
وأيضا جهاد في سبيل الله. فلما هؤلاء ليس لهم مأوى فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم على إطعامهم وسقايتهم، واحد يذهب ب5 واحد يذهب ب3 واحد يذهب ب4، والنبي صلى الله عليه وسلم يذهب بالبقية يطعمهم. فإذا جاءه مال إنما يوسع على هؤلاء، فقال لا أعطيك وأدع أهل الصفة يتكففون الناس، بل أبيعهم وأنفق من أثمانهم على هؤلاء اللي هم مين؟ اللي هم أهل الصفة. فالإسلام كان مع هؤلاء، وأمره الله عز وجل، أمره الله عز وجل أن يكون مع هؤلاء. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. لما الملأ الكبار من قريش قالوا له اطرد هؤلاء حتى نجلس معك، عبد الله بن مسعود وصهيب وبلال وهؤلاء، اطردهم عشان احنا نتكلم معاك. الله عز وجل قال ولا تطرد الذين، لا تطرد هؤلاء الذين يخشون ربهم ويخافون ربهم ويسعون في الخيرات ويحبون الله سبحانه وتعالى. فأمره بالإنفاق عليهم والوقوف بجوارهم. وأمره الله عز وجل أيضا بهذا الأمر أن يكون مع هؤلاء، فهؤلاء أهل النصر، أهل النصرة، ضعفاء دول. لذا قال النبي صلى الله عليه وسلم ابغوني ضعفاءكم، هاتولي الجماعة الضعاف دول، فإنما تنصرون وترزقون بضعفائكم. تخيل فقراء اللي مش لاقيين ياكلوا دول، أو اللي ظروفهم مضيقة دول بقى اللي أداة للنصر وأداة للرزق، دعائهم مستجاب عند الله عز وجل سبحانه وتعالى لضعفهم ولاستكانتهم ولوجودهم دايما في الدعاء عند الله عز وجل. لذا إنما قبل الدعوة من النبي صلى الله عليه وسلم مين؟ الضعاف هؤلاء هم الذين يحبون الله عز وجل. لذلك لما ربنا سبحانه وتعالى يضيق عليك في أمر ولا يقدر عليك أمر، اعلم أنه إنما يريد أن يسمع صوتك، إنما يريد أن يفتح لك بابا للدعاء والسؤال. من لم يسأل الله يغضب عليه. طبعا يا جماعة كل هذه الأشياء والإسلام يدعو إلى خلال عظيمة جميلة لصلاح هذه الأرض. هذه الأحاديث من جملة عظمة هذا الدين، ومن جملة أيضا دعوة الناس إلى فعل الخيرات، ومن جملة أيضا أن يكونوا صالحين مصلحين في الأرض بهذه الصفات التي أمر أو حض النبي صلى الله عليه وسلم على أن يقوم بها المسلم حال حياته حتى تلقاه من بعد موته. أسأل الله عز وجل أن يوفقني وإياكم لكل خير وأن يصرفنا عن كل شر. بارك الله فيكم، أحسن الله إليكم، السلام عليكم ورحمة الله.